انا راجلي ما نخليهش يقضي في الدار. مثبتة روحك. مثبتة روحي، مانيش نقول فيه راهو خوف ولا لا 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 لا، متاكدة من روحي. شنو تراها انت؟ بالنسبة لك انت شنو تراها الحكاية ذي؟ تطيح قدر للراجل. شنو راجل يغسل في الماعون ويلم في الصابون ويسيق ويمسح؟ انا راجل، هو راجل، راجل عليه حاجة أخرى يمشي. والله أنا نقول لك على المصروف، نقول له نعاركوا على حاجة، نعارك، فهمت؟ مش نعاركوا على برا باش يقضي معايا ولا غسل معون وصابون وافرك واغسل. لا، شنيا اللي قعد كان هو يغسل في الماعون وينشف الصابون ويطيب في الفطور. ما تجيش تقول. ما تجيش، ما تجيش، لا لا. تخدم مدام انت؟ نخدم هاي. ما تحسش بالتعب ساعات؟ تحس روحك foutue parfois؟ والله ننظم روحي، ça va. نحس بالتعب، ما نقولكش ما نحسش بالتعب. حاجة عبد يتعب، مش ما يتعبش من الدار ومسؤولية صغار وكل شيء، mais هاوي مثلا ننظم وقتي ولا معيش باش نقضي ما نقضيش. هو الحق ما يقوليش لاش بيك ما طيبتش فطور زاد، لاش بيك مثلا ما لميتش دار، لا حد شيء، ما يحاسبنيش. كي وقت اللي يحس روحي يقول لي متعب، انا نمشي نرتاح وما يكلمني على حد شيء، جيب فطوري من برا. ايوا. مثلا هكا هو باهي معايا، فهمت؟ ال côté هذاك ما يحاسبني على حتى شيء الحق. ما طيبتش يمشي يجيب من برا وكا. طيبتش انا لو جيب، راني ما طيبتش اليوم. مش ديما زاده ما نطيبش، ها. مش ديما، ديما ساعات كي نبدا مريضه ولا تعبه vraiment ولا كنا في بلاصة وما نجمناش ولا، فهمت هكا. اما à part هذا مدلل التونسي السيد معناه يلقى كل شيء حاضر. هي يلقى كل شيء حاضر كيما تربينا عند بابا والكل، بابا غسل الماعون مع امي ونشر الصابون وحك الدنيا. شنيا الكلام هذاك اللي ما حبش يدخل مخي راه. هذايا من راجل يغسل في حاط الصابون ينشر فيه، ساعات يمكن تحرش vraiment. ايه ما هيش حلوه، والله لا هي حلوه. سعديم وراجلك معناه. هاي بالطبيعه. محظوظ. محظوظ بالطبيعه. محظوظ انه عنده مرأة مقدية وتزيد ما تطمعش في قضيته. لا لا، نطمعش في قضيته. شو كان قضية؟ مرة قلت له بربي ياك بيت البان وما تخليش، شاد الخيشة يهز هز فيها ويجيب، هز فيها ويجيب، كان مسحش خير. مرمدها. زاد مرمدها الدنيا. وشنو هي ما نطلبوا في قضية الراجل؟ الراجل يعرف يقضي هو قضية مقدية كيفنا ولا مرطوبة؟ ما يعرفش والله العظيم. صغيرات؟ عندي طفل، عندي واحد. لا زاد هو باش تخرجوا سي السيد ولا؟ لا، زاد هو من توا نقول له انت رجال يا رجال، عمره عامين، عيط له. تقضي ولا تمس. لا يقضي لا يمس. لا يقضي لا يمس. يقضي لا يمس، كيما ريت خويا وبابا، لا. المرأة، قضية الدار للمرأة. قد الدار للمرأة. فما حاجة أخرى وينه يخرج الراجل عنده تعب آخر، وعنده الراجل عنده تعب، المرأة عندها تعب والراجل عنده تعب. فاش مش نقسموا نحن؟ نقسموا نحن في مصروف الدار اللي هو أصعب حاجة هذاك. توا العيشة غلات وكل شيء، هاو فاش نقسموا الأدوار نحن. مش باش نقعد انا نعارك على يجي غسل الصابون، لا لا. ما حاجات ما اكبر واحد يعاون فيها ونتعاونوا ونهزوا بعضنا ماديا. هاو. ماديا. انت مادامك ما تطمعش في قضية الدار، اكيد ما تعطيش شهريتك الكل. لا، يبدا عندي نعطي، يبدا ما عنديش ما عنديش. بعد ما تكفي روحك ولا قبل؟ لا، نكذبش عليك، كفي روحي الساعة ومن بعد كندور للحاجات اللي ناقصة. les besoins نتاعك انت قبل. اي، les besoins نتاعي انا قبل الساعة، خاطر عبد يقرا ويتعب وكل شيء، مش سامحني زاد مش يخرج مهنتل ولا يخرج ناقص حاجة ولا ما عندوش فلوس في ساكو باش يصرف على روحه. l'argent de poche هذاك لازم واحد يخبيه، هذاك كل يوم حتى قدر قدام العباد. هذاك كي باش نخرج انا عندي قدري قدام العباد، فلوسي هذيك اللي مش تعطيني قدر قدام العباد. OK، شهريتك ما تعطيهاش؟ لا لا، فماش واحد يعطي شهريته الكل. فما. لا، هذايا لا. شطر. هاي الشطر هكاكا ça va. امشي انت مثلا نقضي انا قضية الدار، انت خلص الماء والضوء وكريدي الدار، فازت هكاكا، فهمت؟ انا يعني يجي عيد رمضان نقسموا، عيد نقسموا، فهمت؟ مع بعض. ان شاء الله ربي يديم عليكم التفاهم، ربي يهنيكم ويفضل لكم الرجال. عايشك، الله يخليك. شكرا.